قل بالصدق واذكر خاشعا وأمط عن الفؤاد حجاب الغم بالأدب. صلوات على طه النبي أحمد. تحل بالصدق واذكر خاشعا وأمط عن الفؤاد حجاب الغم بالأدب. فاسلك إليه سبيل المتقين بلا زيغ وصحح سبيل القصد بالطلب. وعمل بنص كتاب الله وعمل بنص كتاب الله. قريبا في رمضان مداح الرسول سمراء سر من صام